بسم الله الرحمن الرحيم. ابتداء يعني تداعى من تداعى ل 6 ابريل. 6 ابريل ليس له قداسه اليوم، لكن احنا بنتكلم عن تطور العمل الاحتجاجي في مصر ضد مسلسل طويل من الفساد والاستبداد. 6 ابريل ليس بمعزل عن اضراب جموع او الجمعيه العموميه لاعضاء هيئه التدريس الجمعه الماضيه، ولا بمعزل عن الجمعيه العموميه لاطباء مصر الجمعه التي قبلها، ولا بمعزل عن اعتصام المهندسين ضد الحراسه في نقابه المهندسين يوم الاثنين الماضي، ولا في اعتصام المحامين بسبب تأجيل والغاء انتخاباتهم عده مرات داخل نقابتهم، ولا بمعزل عن اضراب سائق القطارات، ولا معلمين بلا نقابه، واداري التعليم ال 250,000. في هذا السياق بياتي 6 ابريل ليس له قداسه في ذاته حتى يعني نقيم اليوم في ذاته، لكن الحركه الاحتجاجيه اللي بتتحرك في اطار له المشروعيه القانونيه والدستوريه وبتتطور بهذا الشكل، وبيعبر عن حجم الفساد المتراكم. لو سؤال استاذ مفيد، تقييمك ليه ايه؟ يعني احنا فاهمين انه شيء جميل ان احنا بنحتاج، ارجو ان انت ما تحسسنيش ان احنا يعني ايه في جواتيمالا. احنا بنحتاج طبعا، شعب الدوله الديمقراطيه من حقه يحتاج ويضرب والى اخره وكل ده. مش عايزين نقف عند كده. تقييمك لليوم النهارده؟ لا، اصلا انا عشان اقيم النهارده 6 ابريل اللي تداعى له شباب في مواجهه منظومه فساد، فانا زي ما قلت لحضرتك اضع هذا في اطار كل التداعيات الاحتجاجيه. هم الشباب سموه يوم الغضب، ما سموش يوم اضراب على فكره. صح. بمعنى ان هو كان فاعليه احتجاجيه بتقول كفايه فساد، كفايه استبداد، كفايه قمع حريات، كفايه تزوير انتخابات، كفايه فشل اداء حكومي. لما النهارده يخرج 100 نائب من قاعه البرلمان في اللحظه اللي يدخل فيها رئيس الوزراء هم ما وصلوش بيانه، احنا يعني ما عرفتوش تكملوا، يعني عارف ازاي؟ يعني في ناس كانوا متفقين معاكم حتى انتوا في راجل الشعب ما ظبطتوهوش. صحيح، لكن في 86 نائب من الاخوان المسلمين خرجوا بالكامل، في يعني في حدود 10 نواب اخرين، يعني بقينا بنتكلم في 96 نائب. في لحظه دخول رئيس الوزراء يخرجون في رساله واضحه تماما مفادها ان لم نعد نصدق الارقام التي يقولها رئيس الوزراء، لم نعد نثق في اداء هذه الحكومه بمختلف وزاراتها المعنيه، الشعب لم يعد يطيق ان يتحمل وجود هذه الوزاره على صدره اكثر من هذا، في ظل هذا الغضب العارم اللي مش 6 ابريل بيعبر عنه، لكن زي ما قلت من سائق القطارات لطوابير المخابز لطوابير انابيب الغاز، لكل هذا المجمل اللي تداعى له شباب 6 ابريل. دكتور بلتاجي، هل تتصور ان انسحاب الاعضاء حين يدخل رئيس الوزراء هل هي فعل سياسي رصين؟ وانا بتكلم بدقه. جميل. هل هو فعل سياسي رصين؟ جميل. انا اقول لحضرتك قارن هذا الفعل او حط هذا الفعل في خريطه ضمن حدثين مهمين جدا. الاثنين من 3 اسابيع، الاثنين قبل الماضي، الاحد اسف، كان عندنا 14 استجواب موجهين للسيد رئيس الوزراء من نواب المعارضه، 14 استجواب في الفقر، الغلاء، تدني الاجور وتدني الخدمات، البطاله. ثم لم يحضر السيد رئيس الوزراء لمناقشه هذه الاستجوابات، ولم يحضر واحد من الوزراء المعنيين، ويقوم بالشيله كامله الدكتور مفيد شهاب وزير الشؤون البرلمانيه. ثم ياتي اليوم اللي هو فيه احتجاج عام في مصر ضد ممارسات هذه الحكومه، السيد رئيس الوزراء، علشان تطلع عناوين الصحف القوميه غدا لا غضب ولا احتجاج في مصر، لكن فيه وعود قدمها السيد رئيس الوزراء وصفق له نواب الشعب، الشعب في وادي ونواب الشعب في وادي اخر. الاجدى بقاء النواب، الاجدى، يعني ده احساس سيدي الفاضل، وهو ايضا فعل. ضع هذا في الخريطه. نعم. مع حدث اخر. نعم. حين يتقدم رئيس الجهاز المركزي للمحاسبات ويقدم كل البيانات الرقميه، مش الخصومه السياسيه اللي بتعتبر بين المعارضه وبين الحزب الوطني او حكومه الحزب الوطني او النظام، لكن من خلال الارقام يقدم كل الملاحظات الرقميه اللي بتؤكد ان هذه الحكومه لم يعد لها مكان للبقاء، وانها فشلت في اداره كل الازمات التي مرت بها، وان الفقر والفقر المدقع اصبح في تزايد والبطاله في تزايد، وان اهدار المال العام اصبح سمه تامه، وان المشاريع التي تتم دون دراسات جدوى في يعني ليست بالشيء الهين، وان الصناديق، اموال الصناديق الخاصه الجزء الاكبر منها يتم استخدامه في غير الاغراض التي انشئت من اجلها، وان هناك 40 مليار خلينا وان هناك نص جمله دكتور، وان هناك 40 مليار
في مأموري الضرائب كبار رجال الأعمال لم تتسلمها الحكومة.